Bonjour, bienvenue sur ma chaîne برينسا كيتشن. اليوم جيتكم بune nouvelle recette نتاع الخبز بالفارينة الكاملة. راح نوري لكم وصفة بزاف سهلة اللي تقدروا تصنعوا بها دي باغيت نتاع الخبز في الدار. المقادير اللي نسحقوهم 675 غرام تاع فارينة كاملة، 25 غرام نتاع سكر، مغرفة كبيرة نتاع الملح، ومغرفة كبيرة نتاع خميرة الخبز، وراح نسحقو تاني 100 مليلتر نتاع الزيت، 1 كيس نتاع خميرة الحلوى لوزن 10 غرام، وبور فينيغ 450 مليلتر نتاع ماء يكون دافي. راح نبداو في الطريقه. الوغ انا في لو بول تاع لو بيتران درت 250 غرام نتاع الفارينه، حطيت معاها الملح والسكر والخميره تاع الخبز، زدت معاهم كاع هذاك الماء يكون دافي، ونخلطو خلطه خفيفه. غادي هذا الخليط يجينا ليكيد، نخلطو خلطة خفيفة ونغطوه، نخلوها تخمر لمدة 10 دقائق. وبعد 10 دقائق تشوفوها خمرت مليح، زيدوا الزيت، الخميرة تاع الحلوى ولو غاست تاع الفارينة اللي بقات لكم، قعدوا تزيدوا فيها غير بشوية. نورمالمون تكون قعدت لكم 425 غرام تاع فارينة. عجنوها لمدة 5 دقائق. هاد لاباط الا ما عندكمش بيتران تقدروا تعجنوها بيديكم. شوفوا لاباط ما تجيش تتلصق، تجي شاده روحها وتجي خفيفه، كي تشوها تحسوها خفيفه. ديروها على شكل بوده مستطيل طويل وقسموها على 8. انا وزنت الحبه جاتني فيها 170 غرام. انا وزنتهم جيست باش يجوني كاع قد ويجوا كيف سينون نتوما الا ما عندكمش ميزان عينكم ميزانكم ديروهم ابوبري قد. بون جيبوا اون بلا كي فاو فوق، ادهنوه بالزيت غايه، وزيدوا حطوا له من الفوق الفارينه باش كي يطيبوا الخبزات تاعكم ما يلصقولكمش في الصنيوه. ودروك غادي نوريكم لو فاسوناج نتاع لا باغيت. بون بعد ما قسمتوا كاع هذيك لاباط على شكل دويرات، 8 دويرات تجيكم ويجوا كاع قد، فتحوا الدويره كيما هكا بلاطوها كاع، فتحوها على شكل دائري. استعملوا لو غولو كيما راني ندير، وسيو رقوها لو ماكسيموم. وبعد ما حليتوها غايه شدوها من الفوق غولي لا حتى لافان على شكل بوده هكا، تجيكم رولو طويل. ومن بعد هذوك لي زيكستريميتي زيروهم مليح باش ما يتفتحوا لكمش كي يطيبوا. وهذوك زوج قنوطه نتاع الخبز الفو ديروهم شويه بوانتو باش يجيكم الشكل تاع الباغيت شباب. راح نعاود نشرح لكم الطريقه للمره الثانيه. شوفوا شدوا هذيك لابول، بلاطيوها في الاول بيديكم، ومن بعد جيبوا لو غولو حلوها على شكل دائري، ديروها لو بلي فينمون بوسيبل، ومن بعد غولي لا على شكل بوده كيما درت من الفوق لتحت، وسودي هذيك الفتحه فو بانسي بصبعكم باش تغلقوها مليح. ومن بعد هذوك زوج قنوطه تاع لو بان قعدوا تعبزوا بهم هكا بصبعكم باش يجيكم بوانتو، ولا باغيت دو بان تجيكم الشكل تاعها شباب، وتجي تشبه اللي نشروهم برا في المخبزه. ومن بعد حطوها في الصنيوه اللي تروح في الفور، تكونوا ديجا دهنتوها ودرتوا لها شويه فرينه، خلوهم يخمروا لمده 20 دقيقه. ومن بعد جيبوا موس وحلوهم من الفوق، ديروا لهم فتحات هكا شرطات في الوسط كيما درت. ومن بعد جيبوا شويه حليب افيك ان بانسو، دهنوهم من الفوق. الحليب راح يساعدنا باش يحماروا لي بان تاعنا pour la dorure. كيما تقدروا ديروا ان جون دوف، ديروا صفار البيض ولا الحليب للزوج يمدوا لكم ريزولتا واحد تاع لا دورور. وهنايا انا جبت لي غران دو شيا، حبوب شيا، حطيتهم من الفوق
فوق لو بان نتاعي. انا راح نطيب ب3 على حساب الصنيوه تاعي باسكو صغير، وراح نطيبهم على 280 درجه لمده 15 دقيقه. عسوا لا كويسون باش ما يتحرقولكمش. وهنايا راح نوري لكم الدوزيام اللي درت فيه الجنجلان، والموديل الثالث درت فيه هاد لي غران نوار نتاع السانوج ولا الحبه السوداء باش ننوع. اي فوالا رانا لحقنا لا فان د لا فيديو. جيسبر كو تكون عجبتكم لا ريسيت كو راح تسيوها سورتو فريمون ان با راتي. هاد الخبز بزاف ساهل لافير اون بليس دو سا يجي بزاف بنين. سيوه وروحوا ردوا لي الخبر لتحت في التعليقات. سي اون ريسيت ناجحه 100%. الي فريمون انغاتابل ويجي بزاف خفيف كي تاكلوه وطري فوق اللازم. وبيان ايفيدامون ماشي اوبليجي ديروه غير بالفارينه الكامله، تقدروا ديروه بكاع لي فارين اللي حبيتوهم. ما تنساوش de vous abonner et d'activer la petite cloche. خلوا لي un petit like ونتلاقاو dans une autre recette.